السلام عليكم أيها المواطنين. اليوم راني جايب خطة حربية عسكرية رهيبة فتشاكة. لازم شنو حاجة؟ لازم الجيش والشعب يكونوا خاوة خاوة، لازم تكاتفوا باش تنجح الخطة. واش تقول؟ لازم الشعب هذا، الشعب الجزائري العظيم الأبي، كل نروحوا نسكنوا في الحدود، نخووها الجزائر من داخل، كل نسكنوا في الحدود ونديروا كاع هاشتاغ سوف أسافر من أجل تأدية مناسك العمرة، أو سوف أسافر من أجل تأدية مناسك الحج، أو مسافر لرحلة. شغل الجزائر خوات لداخل. والجيش تاني هو لازم يدير في الفيسبوك تاعو سوف أخذ قيلولة لأن الجزائريين ذاهبون في رحلة. شغل التمويه هذه تكتيك واحد contre خطة هذه. أي دولة العدو راح تبعث واش يقولوا له هذاك، تبعث واحد مستكشف يدور في الجزائر العاصمة، يدور بين الباطيمات والصوالح هذو، يسقسي what are you doing، qu'est-ce qu'il y a، qu'est-ce qu'il y a، تا حد ما يرد عليه. شغل الجزائر خاوية خلاص. هيا هو يروح يرجع للدولة نتاعو يقول لهم République d'Algérie absente، شغل الجزائر خاوية، الله نصدموا عليه. هما يصدموا علينا، كي يصدموا يعودوا يدوروا في الجزائر، الجزائر خاوية ما فيها والو. هيا حنا كي نديرو نربحوا عليهم، نخلوهم يجي 12 تاع الليل ونبهضوهم كاع، نخلعوهم كيما هكا. هيا نقتلوهم بالسكر، يموتوا بالخلع، شغل هما ما يجوش مستعدين، دايرين الجزائر فرغت. هيا نقتلوهم بالخلعه هو كاع كيما هكا، يموتوا بالخلعه، يطلع لهم السكر و la tension يموتوا بالخلعه، وما خسروا جيش، ما خسروا شعب، ما خسروا سلاح، وتكون ايوا شتو الذكاء الجزائري ما شاء الله، شتو التخطيط، شتو واش غنقول لكم، راه 100 في عقل ولا كامل 45 مليون في عقل.